صباح الخير يا أمنة. صباح الفل يا ست. عيني عليكي برد، صاحيه زي وردة البدال. تعيشي يا أمنة. يلا طلعي لي الزبدة وطلعي البيض من التلاجة. حاضر يا ست. تحب افجشهولك واضربه؟ لا اكسريه انت بس في الطبق. محسن بيحب ياكل الفطار من ايديا. طب ومال، يبقى خلاص انا اعصر لك البرتقال. لا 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 لا، كله الا العصير. جهزي لي انت بس العصاره واغسلي البرتقال. حاضر. حبيبي يا محسن، الحمد لله انك رجعت لي. ربنا ما يحرمني منك. خبر ابيض، نريمان. بسم الله الرحمن الرحيم. انت لابس ورايح على فين؟ لا ابدا ابدا، اصلي عندي شغل مهم قوي يا بامبي. وهتخرج كده على لحم بطنك؟ لا، ده انا صاحيه من النجمه عامله لك الفطار بايديا وكنت هطلعه لك فوق. تسلم ايديكي. شوفي بقى عشان انا ما زعلكيش، انا هاخد بق من كوبايه البرتقال دي. طب وهتخرج كده من غير ما تبص على العيال؟ ده النظره في عينيهم تسوى الدنيا كلها. البركه فيك انت بقى يا بامبي، بوسيهم لي بالنيابه عني. مع السلامه. ما قلتليش احضر لك ايه على الغدا؟ غدا؟ لا لا، ما هو انا مش هقدر اتغدى، اصل انا لازم اسافر يا بامبي. هتسافر تروح فين؟ هروح فين؟ هروح بورسعيد، وصدقيني كله لمصلحه الاولاد. رزق جديد؟ ربنا يوسع رزقك ويفتحها في وشك، قادر يا كريم. انا نريمان ملكة جمال بلاج المعمورة، يتعمل فيا كده؟ ومن مين؟ من محسن العطار؟ ده انا ماجستير في علم الحشرات، يقوم يعمل فيا كده بتاع الثانوية العامة؟ ده انا بنت رستم باشا وكيل وزارة الزراعة سابقا، يذلني انا ابن الحارة؟ لكن معلش، على العموم طيب، اقفلي دلوقتي وانا هبقى اكلمك بعدين او بعدي عليكي في النادي. مع السلامة. مع السلامة. اما وريتك. صباح النور على البنور. هو انتي؟ انا هدخل اجهز لك الفطار كانك عاملاه بايديكي على محسن بيه ما يخرج من الحمام. فطار ايه بس وحمام ايه اللي بتتكلمي عليه؟ هو انا ناقصاكي؟ الله، انت رجعتي تتزربيني عليا تاني ليه؟ بقول لك ايه، انا عفاريت الدنيا كلها هتتنطط في وشي. طب وطي صوتك لحسن سي محسن بيه يسمعك وانت عصبيه كده. الله الله يا ست هانم، ما بقاش الا انت كمان هتعلميني الاخلاق. الله يسامحك. اخرسي بقى وغوري من وشي. حاضر. الو. ايوه. هو انت؟ الله الله يا سي محسن، ولا بقينا نعرف نبات بره؟ يا نريمان احنا كده مش هنعرف نتفاهم مع بعض. انا ما اقبلش انك انت تكلميني بالطريقه دي. الو. الو. محسن رد عليا. ايوه يا ستي انا معاكي. انا في بورسعيد، اضطريت اسافر فجأة. خلاص على الظهر هكون عندك. حاضر يا ستي، لما اجي هصالحك. يلا مع السلامة. يلا يا سامي بقى، انا مستعجل. ما تفهمني بس، هتودينا على فين؟ بعدين هقول لك. بقول لك ايه، انا بخاف من مفاجآتك دي، مش همشي لما افهم. انت مش جنبك هنا جواهرجي؟ ايوه جنبي جواهرجي، في ايه؟ عايز منه ايه؟ هنروح نشتري منه حاجة، يلا بقى. عايز منه توصية، اعملها لك في التليفون يا سيدي. يا سيدي مش عاوز توصية. امال في ايه بس فهمني. اوه بعدين هقول لك، يلا بقى. دي كويسه وبتوفي بالغلط. بكام دي؟ عشان خاطرك وخاطر الدكتور سامي 4265 جنيه. موافق، استبينا. بس انا عايز طلب منك، عايز واحده تانية زيها بالظبط. بتقول ايه؟ مش وقت دلوقتي يا سامي. ما سمعتش كويس. عايز واحده تانية زيها بالظبط. لازم تبقى عادل قوي يعني. طب نوع يا اخي. سامي وبعدين معاك،
بس انا ليا طلب عند حضرتك. لو ممكن تحطهم لي في علبتين زي بعض بالظبط، بس عليهم اسم الجواهرجي من بورسعيد. ده انت بقيت حريف كذبه يا محسن. سامي، مفيش داعي للكلام البايخ ده، وكفايه اللي انا فيه. يلا. زعتر، البنت بنتك سخنه ملهلبه، دلينا الله لا يسيئك. اعمل لها لبخه بذر الكتان ولا لبخه تانية؟ لا، لبخة بذر البطيخ. انت بتهرجي يا نعناع، البنت لازم تروح لدكتور اطفال. دكتور ايه دلوقتي بس يا زعتر اللي هنروح له؟ وبعدين يا اخي الراجل سايب الوكاله امانه في رقبتنا. اسمع، انا هعمل اللبخه دلوقتي، ولو ما طابتش لحد بالليل نبقى نوديها للدكتور. وبعدين ما احنا كلنا اتربينا على اللبخ. يا ابني خلصت الدنيا بالمشات. شطت ايه؟ انا بنت مولعه. كان الله في عون سي محسن يا عيني اللي متشحت في قلبه على اولاده. اسمع، هو لسه ما رجعش؟ انا مش عارف يا نعناع حكايه ايه بورسعيد دي. كل شويه راح بورسعيد وجنب بورسعيد. الموضوع ده مش لابس في نافوخي. المهم خلينا في موضوعنا، يلا بينا عشان نودي بدينا الدكتور. يلا. سلام. ايوه يا زعتر. خلي بالك من البيع والشراء، والولايه دي خلصها بالشطه. يلا يا زعتر. ربنا معاك يا زعتر. الله، تجنن يا محسن، حقيقي ذوقك هايل. يعني عجبتك يا نونا؟ طبعا عجبتني يا حبيبي. تعرف، انت ساعات بتعرف تخطف قلب الستات، وساعات بيبقى لك تصرفات بتجنني. محسن، ممكن اعرف ازاي تسافر وتسيبني من غير ما تقولي؟ انت لسه انت متجوز مين يا استاذ؟ اوه، وبعدين معاكي بقى في الجنون والعصبيه بتوعك دول. انت ناسيه ان الجنون والعصبيه دول هم السبب في المشاكل اللي احنا عشناها. محسن، انا ست ومن حقي ان انا اغضب واثور، ومن حقي كمان انسب اي حد في طريقي. محسن، انا مراتك، ومن حقي ان انا اخرج للنور. مش ممكن هفضل مستخبيه في سجن. ممكن طيب تهدي وتقعدي وتفكري كويس. محسن، كنت بقيت عند مراتك التانية ولا لا؟ اوه، وبعدين بقى؟ مفيش حاجه اسمها بعدين. كنت بقيت عندها ولا لا يا محسن؟ نريمان بطريقتك دي انا مش هعرف اتكلم معاكي. بعدين مفيش داعي نغلط في غيرنا. يا سلام، وكمان زعلان علشانها؟ عيبك انك انت ما بتفكريش، عيبك انك انت ما عندكيش قوه ملاحظه. العلبه دي مكتوب عليها ايه؟ اظن ده دليل كافي ان انا كنت في بورسعيد. صحيح، عندك حق، دي مكتوب عليها مجوهرات بورسعيد. لو كنت حافظتي على حبنا يا نريمان ما كانش حصل اللي حصل زمان. هو انا يعني اللي قلت لك طلقني وروح اتجوز واحده تخلف لك مشكله يا محسن؟ وبعدين معاك يا نريمان، عقلي السعادي بقى. انا اولادي مش مشكله، دول اولادي. كده بقى الغدا جاهز، اتفضلوا. نورت يا محسن بيه، الشوربه مولعه نار زي حضرتك ما طلبت بالظبط. كتر خيرك يا فرح، تسلم ايدك. تسلم وتعيش يا محسن بيه، اصيل وكلك ذوق. طب اتفضلي ادخلي المطبخ، وما عاوز حاجه هبقى اندهلك. حاضر يا هانم. محسن، البساطه مع الشغالين دي مش طريقتنا، وبالطريقه دي انت هتخليهم يركبونا. محسن، من فضلك ممكن لما تيجي تسافر تبقى تديني خبر؟ يعني يا دكتوره البنت بقت كويسه دلوقتي الحمد لله؟ زي الفل. هي بس عندها نزلة برد، والدواء ده تاخده بانتظام. كتر الف خيرك يا دكتوره. قولي، ازاي الاستاذ محسن واسمتي ونصيبي؟ كويسين يا دكتوره، الا بالحق انت مش ناويه تقصيهم؟ قصدك جراحة الفصل؟ يا ريت تقولي الكلام ده للاستاذ محسن والست بامبي. يا ريت تسيبوا الست بامبي في اللي هي فيه. المشكلة ان كل الولاد ما بيكبروا الخطر بيزيد نفسيا واجتماعيا. يعني القرار بيبقى على الاهل في منتهى الصعوبة، خصوصا لو اضطر الجراحين انهم يضحوا بواحد منهم. اقطع دراعي ما كانت الدكتوره دي خطفت رجاله زي الست بامبي ما قالت. جرى ايه يا نعناع؟ جرى ايه؟ دي دكتوره، هي بتبقى مفتقه. يعني الدكتوره دي مش واحده ست ممكن تحب وتستلطف وتتجوز يا زعتر؟ بقول لك ايه، ما تيجي نقعد هنا نرجع احسن. يلا يا ستي، يلا عشان نشتري الدواء للبيت بسرعه. يلا يلا. قهوتك يا محسن بيه. شكرا يا فرح. اي خدمه يا بيه. فرح، ايوه. خدي يا فرح، ادي دول لولادك، ولو احتجتي لاي حاجه يبقى قولي لي وسلمي لي عليهم. تسلم، من كل راضي يا بيه. مفيش فايده فيك يا محسن، طريقتك مع الشغالين دي هتخليهم ياخدوا علينا.
هم الشغالين دول مش ولاد 9 زي وزيك؟ الحق يا محسن بيه. ايه يا فرحه، خير في ايه؟ الحقني يا محسن بيه، الحقني. لقيت واحد حرامي عمال يكسر في العربيه بتاعت حضرتك، ولقيت معاه الحاجات دي. وريني كده. وريني انا. زي بتاعتي تمام، جوهرات بورسعيد. الحاجات دي لقيتوها في العربية مش كده؟ ايوه يا ست هاني. والاسوره دي بقى لاسمتي ونصيبي يا محسن؟ خبر ايه يا محسن بيه؟ مش ناوي تنزل تطمن على العربيه بتاعت حضرتك؟ ايوه انا جاي معاك اهو. يلا. استنى هنا لما اعرف الاسوره دي جايبها لمين الاول. يا ريمان. عم احمد انزل انت، خليك جنب العربيه وانا هحصلك على طول. طب بالاذن يا محسن بيه. انت ازاي تحاسبيني قدام الناس؟ تعالي هنا وردي عليا، ما تخلينيش امد ايدي عليكي. ايوه يا حبيبي، خدوهم بالصوت قبل ما يغلبوكم، ما انت تاجر وابن سوق وتلعب بالبيضه والحجر. راسي. تضربني يا محسن؟ أول مرة في حياتي أمد إيدي على واحدة ست. يكون في علمك أنا هسيب البيت ده ومش هتشوفي وشي مرة تانية. محسن أبوس إيدك، اضربني موتني، اعمل فيها اللي أنت عاوزه، ما تسيبنيش. أبوس إيدك ما تسيبنيش تاني يا محسن. ريحني وقول لي الإسورة دي جايبها لمين؟ محسن حبيبي، أنت سبق وقلت لي إن مالكش علاقة بعنباية، إنك بتروح بس علشان تطمن على أولادك. توعدني وترجع في كلامك وتجيب لها هدايا من ورايا. طب ليه؟ محسن أبوس إيدك، الإسورة الألماس دي جايبها لمين؟ أنا جبتها لأختك. فيفي؟ وتجيب إسورة ألماس لفيفي بمناسبة إيه؟ السويرة زي اللي فاتوا والعلبة من بورسعيد. تمام يا دكتور. ومين بقى الاسوره دي؟ تفرق كتير؟ الجواهرجي يحب دايما يعرف التفاصيل، زيادة خبرة بالناس. امتى تشتري، امتى تبخل، امتى الجيوب والمحافظ تبقى مليانة. أرجوك ما تحرمنيش من التفاصيل دي. تأكد كويس إن سر المهنة مش ممكن يخرج بره، زي الدكتور اللي بيحافظ على سر المريض بتاعه. حاضر يا سيدي. دي للأستاذ محسن. عايز الصورة أخت اللي فاتوا والعلبة برضه من بورسعيد. ارتحت؟